بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صباح الخير عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم البنات ان شاء الله عندي طلبيه تاع 60 حبه تاع صابلي الخطوبه ولا صابلي تاع الخاتم. راح ان شاء الله نعطيكم مقادير بالتفصيل. قبل ما نبدا نوجد الكاطو تاعي، يعني اول حاجه نديرها كيما راكم تشوفوا، نخدم لا ديكوراسيون هي الاولانيه، يعني حل لازم تيبس لي باش نكمل نكولوريها. دوك قبل ما تبداو اي طلبيه دائما نبداو في لا ديكوراسيون. دونك عندي هذا المول تاع الخاتم تاع السيليكون سبيسيال باتا سكر، وعندي لا باتا سكر. نجي نبدا نخدم الخواتم ديالي. فوالا، يعني نحكموا العجينه تاع السكر، درتها في اللون، لونتها في الاصفر هكذا، ونجي ندخل لا باتا سكر هنايا. فوالا، نعبز هنا تري بيان، ونجي نخرج الخاتم ديالي. يعني هنا هاد الخدمه تاعو شويه صعيبه، نقلبو للتحت فوالا باش نخرج الخاتم. هاوليك الخاتم الاولاني. نزيد ندير معاكم هاد الخاتم الدوزيام. هنا لا باتا سكر دو بريفيرونس، يعني ديروا لها الكولورون صفر باش من بعد كي نلونوها بالميتاليك تعطينا لون بزاف شباب. دونك هكذا نسيي ندير حربوش. فوالا، دوكاتيك نجي ناخذ كيف لا باتا سكر نحطها هنا في المول. يعني هذا المول جاي شويه صعيب صراحه، راه بروميير فوا نخدم به، مي بصح بالك من اصعب لي مول اللي خدمت بهم. نجي بزاف واعر الخدمه، سورتو يعني كي تكون كونتيتي كبيره هكذايا يتطلب بزاف وقت. فوالا، نعبز تري بيان باش ياخذ لومبرانت هذيك. فوالا، ونجي نقلبو كيما درت في البروميير مول هكذا. فوالا، هاوليك هنا الخاتم اللي تحصلت عليه. دوكاتيك نخليهم ييبسوا، يعني لازم في هذه المرحله لازم لا ديكوراسيون تاعي تكون يابسه هكذا باش كي نجيو نلونوها تجي بزاف سهله. فوالا، هاوليك هنا البنات بالنسبه لاباط 60 حبه واش راني رايحه نسحق. عندي 500 غرام تاع المارغرين تكون بدرجه حراره الغرفه. عندي البيض نسحق 5 صفار وثلاثه حبات بيض كاملين. عندي هنايا كاكاو 4 مغارف كبار تاع الكاكاو، 2 باكيات تاع لا ليفور، ونسحق هنايا المايزينا. عندي 2 كيسان تاع المايزينا. انا هنا ني كيلت معاكم كاس، ومن بعد كي نجي نخلط نزيد الكاس الثاني. وعندي 2 كيسان تاع سكر غلاس، ولا باتاغوم تاع الكراميل وباتاغوم تاع البخالة. هادوما اللي باش نسحقوا في المقادير. بيان سور الفارينه على حسب الحاجه، على حسب البيت تاعكم الا كان كبير ولا صغير. هنا البنات انا في المقادير راني نسيت فنجان تاع الزيت، دوك نزيدو معاكم. انا دوك في المقادير انا نسيت ما حطيتوش الفنجان تاع الزيت، علاه نزيدوها وراح يعطي يعني يخلي صابلي تاعنا طري، او ميم طون يعني تجي فيه هذيك يجي كروستيون، او ميم طون يجي طري يعني يجي هشيش لداخل. دونك هادو هما المقادير. انا البنات واش ندير، يعني كيما دائما تعودتوا نروح ندير البيض ديالي مع السكر غلاس، نطلعو تري بيان، ومن بعد نزيد عليه الكاكاو ونزيد عليه الزيت. دوك تشوفوا كيفاش. دونك اول حاجه نديرها نحبط لا مارغرين تاعي هي الاولانيه. فوالا، واش راح نزيد عليها، نزيد 2 كيسان تاع السكر، نزيد فنجان تاع الزيت، ونخلط كامل المارغرين تاعي مع الزبده حتى نتحصلوا على كريمه تاع الزبده. دوك في هذه المرحله نبدا نزيد في البيض تاعي، يعني غير بالعقل. فوالا، اللي قلنا 5 صفار و3 حبات بيض كاملين. دوك ندير نصف الكميه، كي تدخل عندي كامل البيض نزيد الكميه الثانيه. فوالا، هايليك بعد ما دخلت عندي الكميه الاولى تاع البيض نزيد الكميه الثانيه، نحركها نفس الطريقه.
دوكاتيك في هذه المرحله واش راح نزيد؟ راح نزيد الكاكاو، نزيد زوج مغارف تاع لا مايزينا، عفوا زوج كيسان تاع لا مايزينا. نبدا نزيد الكاس الثاني ونزيد لاغوم تاع البخاله. انا يعني ندير من كل اغوم ندير مغرفه كبيره تاع لاغوم. هنا نزيد من هذا ثاني كما قلت لكم مغرفه كبيره من كل اغوم. هنا لاغوم البنات تقدروا تبدلوا، تقدروا ديروا تاع القهوه بخالان كراميل، يعني اللي حبيتوها. تقدروا حتى تزيدوا نيسكافي لداخل. دوكا كنجي نخلطهم. هنا البنات راني مغربله كيلو تاع الفارينه. دوكا كنفرغ بالعقل ونشوف شحال دخلت لي يعني الكميه تاع الفارينه. يعني نتوما ما تقيدوش 100% بالميزان تاع الفارينه اللي نعطيه لكم، باسكو كما قلت لكم كاين اولا نوعيه تاع الفارينه، كاين اللي تشرب كاين اللي ما تشربش. وثانيا البيض ثاني كاين اللي البيض تاعها كبير، كاين اللي البيض ديالها صغير. دوكا انا نبدا ندير بالعقل ونقول لكم بالضبط شحال دخلت لي الفارينه هنايا. انا ندير نصف الكميه، حندير ابيبخي واحد الرطل، يعني نص الكميه. هنا نزيد نغربل زوج باكيات تاع لا ليفور. هنا حندير دو باكي تاع لا ليفور، يعني كل نعرفوا كيما نعرفوا كل زوج حبات بيض يقابلهم باكي تاع لا ليفور. بوك لي صابلي يعني درنا هنا صفار كتر باش تجي الحبه طريه. فوالا دوك ندخل الكميه هذه تاع الفارينه ونشوف شحال نسحق. هنا هاي ليك لاباط البنات اللي تحصلت عليها تاع لي صابلي. هاوليك القوام تاعها كيفاش يكون، يعني تجي طريه. هنا الفارينه البنات بقى لي قيس كاس، هاوليك واش بقى لي من الفارينه. هاي ليك لاباط البنات عندي اللي درتها في ساشي تكوتي. هنا نجوزو بالنسبه للطوابع، هي نورمالمون صابلي تاع الخاتم هذا هو الطابع ديالو اللي نستعمله. فوالا مي انا زبونه يعني حبت الصابلي تاعها يكون مدور والخواتم يجوا من الفوق. دوك انا نخدم لها 60 حبه من هدايا، ونزيد نطبع معاكم حبيبات من هادوما باش تشوفوا، يعني نعطيكم فكره لو موديل كيفاش يخرج بهذا الطابع. هنا البنات كي بديت نقطع لاباط ديالي، يعني ما خرجتليش 60 حبه، عطاتني 50 حبه بالضبط، يعني 500 غرام تاع المارغرين. المقادير اللي درناها قطعت لي 50 حبه، دونك خصوني 10 حبات. واش درت هنا البنات؟ درت 125 غرام تاع لا مارغرين، نص كاس تاع مايزينا، نص كاس تاع سكر غلاس، مغرفه وحده تاع الكاكاو، بيضه وصفار بيضه، نزيد عليهم 4 كاس تاع الزيت ونص باكي تاع لا ليفور، ونطمها بالفارينه هكذا باش نلحق يعني لا كونتيتي اللي راهي حبتها الزبونه اللي هي 60 حبه تاع لي صابلي. دونك هكا باش تكون. هاوليك هنا البنات لي صابلي طيبتهم على 180 درجه كيفاش يطيبوا، يعني يجوا دوغي شويه برك من تحت هكذا. دوك نعملك دوكاتيك بعد ما يعني كما قلت لكم كانوا طابوا، نطمهم هكذا في بورت مونجي ونخليهم يعني نجوزو نوجدوا لا كريم ديالهم. هنا البنات بالنسبه لا كريم واش نسحق مقادير، عندي زوج كيسان تاع لا شونتيي، 300 غرام تاع شوكولا، وعندي 3 مغارف كبار تاع لا باطا تارتيني. دوكاتيك واش نجي ندير، نطلع لا شونتيي تاعي بالماء بارد
ونزيد ندوب الشوكولا تاعي. من بعد شوفوا كيفاش نكمل الوصفه تاعي. يعني نطلعوا 2 كيسان تاع شونتيي بكاس ونص تاع الماء يكون بارد مليح. دونك هاتيك ندير 2 كيسان تاع لا شونتيي، نزيد الكاس الثاني، نزيد الكاس ونص تاع الماء بارد. فوالا ونطلعهم بالباطور. بعد ما طلعت لا شونتيي ديالي نزيد الكميه تاع لاباط تارتيني نديرها هنايا، ونزيد نفرغ تاني البنات هذيك الشوكولا اللي كنا دوبناها. تحوش البنات شوكولا خلوها شويه برك خلوها تبرد شويه، يعني ما ديروهاش هكاك سخونه. نعرفوا لا شونتيي ما تفاهمش مع السخانه، دونك لازم نخلي شوكولا تاعي تبرد شويه، نفرغها هنايا ونعاود نطلعهم كامل بالباطور. فوالا هاي لك هنا الشوكولا ديالي، نفرغها ونعاود نطلعهم كامل بالفوي وتشوفوا لا كريم كيفاش تجي. هاي لك البنات الكريمه اللي تحصلت عليها، شوفوا كيفاش تجي ثقيله. دونك نزيد نخليها ندخلها فريجيدار تشد روحها ونعمر بها لي صابلي ديالي. البنات ملاحظه هاد لا كريم تاني تقدروا ديروها في دي فيغين تتناولوها كيما لاموس ديكوريوها، ولا تقدروا تخدموا بها الباتيسري. يعني ديروا هذيك لا كريم اوليو كريم شونتيي ولا لا كريم او بور، ديروها في الوسط ريحه تجي بزاف بنينه، ولا تاني تخلوها تبرد تقدروا ديكوريو بها لي كاب كيك. يعني عندها عده استعمالات هاد الوصفه هذه وتجي بزاف بنينه. هذيك هنا البنات شوكولا تاعي ندوب فيها، يعني سبق فيها هي الاولانيه. فوالا دوك هاتيك هنا البنات بعد ما نشفت كامل لا ديكوراسيون تاعي واش راح نجي ندير. عندي الخواتم هم اللي يعني كي خدمناهم من قبل كيفاش كانوا، هنا راهم يبسون، هنا راني صبغتهم كامل. حبيت بك نوري لكم كيفاش تصبغوهم. عندي هنا هاد الميتاليك هدايا ميتاليك دوغي. واش نجي ندير يعني درت كميه هنايا منه. عندي بانسو وناخذ هاد الخاتم ديالي نبدا نصبغ فيهم كيما راكم تشوفوا. فوالا يعني هنا هاد العمليه تجيكم شويه صعيبه، روحوا معاها غير بالعقل برك. دونك وهذه لازم ديروها حتى كي يكون الخواتم يعني يكونوا نشفوا كامل. فوالا هكذا. هذه بالنسبه للاليونس. دوك نحطها مع الاخرين تكمل تنشف. وهنايا البنات بالنسبه لهادوما لا باغ دو فيونساي ما تصبغوهاش كامل، يعني صبغوا غير هنايا وهذا ما تصبغوش. يعني لا رماركيتو راني كامل لاليونس راني صابغتهم كامل، ولي باغ دو فيونساي يعني مانيش صابغتهم قاعدتك، نصبغ غير هنايا وهذا نخليه هكا. دوك تشوفوا كيفاش دوك هاتيك هنا البنات نجي نوري لكم كيفاش نلونوا هدايا. واش نسحق عندي شويه تاع لاكول اليمونتير ولا الغراء الغذائي، وهنايا عندي لو بريون هذاك يجي الحرش ارجونتي. واش راني رايحه ندير دوكا، نجي نقطع هنايا هكذا باش نقدر نحشي الصابلي ديالي. دوك هاتيك هنايا البنات نجي ندوب شوكولا ديالي. عندي 800 غرام تاع شوكولا اللي كنت قطعتها هكذا يعني نوعا ما صغيره باش تجيني سهله ندوبها. واش راني حنزيد لها 800 غرام تاع شوكولا، راني حنزيد حوالي 3 مغارف كبار تاع الزيت. وهاي لك البنات الشوكولا تاعي ايضا راني دوبتها. فوالا هاي لك. ولي صابلي تاعي هامليك يعني كنت حطيتهم في الفريجيدار كيما قلت لكم باش لا كريم تاعي تشد روحها. فوالا هاي لك نجي نكلاصيهم يعني هنا البنات قبل ما تنشف لا ديكوراسيون ديالي نجيب الخواتم هادوك ونحطهم. فوالا هكا قبل ما تنشف شوكولا باش يلصقوا. فوالا هكذايا.
هامليك هنا البنات شوكولا بعد ما كملت طليتهم كامل. هنايا البنات 800 غرام جاتني سوا بالنسبه لهاد الكميه تاع لي صابلي. هامليك البنات لي صابلي بعد ما درتهم كامل في الكيسات. فوالا جاو بزاف شابين. نتمنى ان شاء الله الوصفه تاع اليوم تكون عجبتكم، ولا كانت عجبتكم عليكم غير ديروا لي جيم وتشتركوا في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى